السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف عاملين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا باحسن الاحوال. اليوم بغيت نقدم معكم فقاص بدون جلوتين ناجح 100%، سهل في التحضير وبدون تكسر، مقادير مضبوطه. يلا نشوف المقادير وطريقه التحضير. نتمنى الا كنتوا كتشاهدوا قناتي لاول مره انكم تشتركوا فيها وتفعلوا الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد. بسم الله على بركه الله. هنا كنحتاجوا 4 الحبات ديال البيض مع كاس ديال سكر سنيده اولا سكر حبيبات. يمكن لكم ديروا كاس وربع اولا كاس ونص الا بغيتوا الحلاوه تجي زايده شي شويه، لانه كيجي شويه ناقص سكر. اللي ما كيبغيش الحلاوه بزاف راه كيجي هو هذاك. ونديروا ساشيه معاهم ديال سكر فانيلا. هنا كيف شفتوا غنكسر 4 الحبات البيض، غنخلطها مع السكر فانيلا وسكر حبيبات. بالنسبه للملح غادي نضيف واحد تقريبا نصف ملعقه صغيره ديال الملح. هنا راه كنت نسيتها ولينا غنعاود نضيفها. غنضيفوا معاهم كاس ديال الزيت، هادو الكيسان ديال عبار العنبه. وغادي نضيفوا معاهم واحد نصف كاس ديال الماء زهر. غادي نخلطوا هاد البيض مزيان مع السكر الفانيلا وسكر حبيبات ومع ديك القبصه ديال الملح مزيان. من بعد هذا باش نضيفوا الزيت. هنا من بعد ما كنخلطوا مزيان ديك البيض مع السكر حتى كيذوب لينا شي شويه داك السكر من بين يدينا، غادي نضيفوا الزيت ونحركوا. عندي كاس ديال الزيت، قلنا كاس ديال سكر حبيبات وكاس ديال الزيت. اللي بغى قلنا السكر يكون الحلاوه ديالو زايده فغيدير كاس وربع ولا كاس ونص. غادي نضيف هنايا نص كاس ديال الماء زهر. داك الماء زهر راه كيرطب هذا الفقاص وكيخليه يتقطع بلا ما يدير لنا تكسرات. هنا غادي نضيف الكاوكاو. هنا درت واحد الكاس الا ربع ديال الكاوكاو هذاك الكبير. يمكن لكم ديروا اللوز، انا في سبق لي ودرتو باللوز، هاد المره بغيت نجربو بالكاوكاو كيف غادي يجي. غادي نضيفوا الكاوكاو، كنضيفوا حتى الزنجلان والنافع. عندي النافع شي معلقه كبيره، انا استعملتها مهرمش. وبالنسبه للزنجلان كنستعمل واحد تقريبا 2 معالق ولا نص كاس اولا ثلث كاس على حساب الرغبه. كاين اللي كيبغي يكون عامر مزيان الزنجلان، كاين اللي كيبغيها شويه، فكيبقى على حسب الرغبه. هنا بالنسبه للدقيق اللي غادي نجمعو به كنستعمل دقيق الارز ودقيق خالي من الجلوتين. هنا استعملت 2 انواع ديال دقيق خالي من الجلوتين. بالنسبه للدقيق الارز استعملت دقيق الارز داك الرطب يعني ماشي الخشن، ومعهم خماره ديال الحلويات. بالنسبه للقياسات على حسب الرغبه على حسب المتوفر. كيف قلت استعملت 2 ديال انواع الدقيق خالي من الجلوتين. استعملت دقيق سين بلاص داك ديال 5 كيلو، واستعملت دقيق ديال يمكن سميتو فوداس ديال حلويات سهله. هنايا كنبقاو كيف قلنا نخلطو حتى كنتحصلوا على القوام متماسك. من بعد غادي نقسموهم على حساب الطاوه الفرن اللي عندنا. هنا انا قسمتهم على 4. من بعد ملي بديت كنحرب لهم غادي تشوفوا معايا، يعني كنت كنحاول انني ندير غير 3 في الطاوه اللي عندي. ساعه كنلاحظ انه جاوني غلاض شي شويه، ومن بعد كنردهم عاوتاني 4. فانتم شاهدوا معايا كيفاش غادي ندير الطريقه ديال نحرب لهم. فكنحاولوا اننا ملي نكون كنحرب لهم بحال هكذا اننا ندخلوا داك الحبات ديال الكاوكاو او اللوز اللي استعملتوهم لداخل باش ما يجيوناش في القناه بزاف. صافي كنديروا لهم هذا الشكل هذا. كنحاولوا اننا نقرصوهم باش ما يجيوناش عاليين بزاف، ونصفوهم في الطاوه ديالنا. هنا كيف قلت لكم جاوني باللي درتهم غلاط شي شويه، يعني مازال غيدخلوا للفران وغيزيدوا يتنفخوا بزاف. انا كنت كنقتصد على الطاوه، ما بغيتش نعاود نطيب 2 مرات يعني. فهو لا بالافضل انه الا كان الفران صغير غيجيكم 2 مرات انكم طيبوا فيه. بالنسبه لهذا المقدار هذا اللي درنا. صافي هنايا راه حاولت انني نقص منهم، واخا هكاك ملي طاوبوا جاوني غلاط بزاف فماشي مشكل. اللي غادي نحاول هكذا اننا نرققهم شي شويه، وكنقطعهم من الجناب على شكل هكا مايل باش ملي نجي نقطع الفقاص ديالي ما يخرجش ليا فيه الكسور بزاف. صافي هكذا وغنحطهم في الطاوه حتى نكمل هاد الكميه اللي عندي. من بعد عاد باش ندوزو باش ندهنوهم وندخلوهم الفران يطيبوا.
هنايا كناخدو صفار بيضه، كنضيف انا كنضيف ليه شويه ديال القهوه معصره. فيمكن لكم تضيفوا الكاكاو او شويه ديال الحليب باش الا بغيتو اللون يكون غامق بزاف كديروا اما قهوه سريعه الذوبان بطبيعه الحال تكون بدون جلوتين، اولا الكاكاو غادي تكثروه كيجي اللون ديالهم غالق. انا كيعجبني داك اللون يكون مذهب ماشي غالق بزاف. صافي هنا كندهنهم بحال هكذا بالشيته، من بعد عاد باش كنزوقهم بالفرشيطه، وعاد كنديروا فيهم واحد الثقب بداك الكوردون باش ما يتنفخوش لينا بزاف او اللي يتفرقعوا لينا هاد ملي يكونوا كيطيبوا. صافي ملي كنكملوهم بالدهن بحال هكذا كندوزو عليهم فرشيطه بحال هكذا باش يجي داك الشكل ديالهم زوين ملي كيطيبوا. من بعد كنجيبو هنا واحد كيف قلنا داك الكوردون، كنحاولوا اننا نديرو فيهم ثقب بحال هكذا كيف قلت باش ما نحاولوا ندخلوهم شي شويه في العجين باش ما كيتنفخش لينا داك الفقاص. ملي كيتنفخ كيبدا يتفرقع، راه تفرقع ليا واحد شي شويه ولكن من بعد جمع ما بانش بزاف. صافي هنا غادي ندخلوهم بحال هكذا الفران يطيبوا من التحت. كيكون الفران من الافضل اللي يكون مهيل شي شويه، ما تكونش حراره مرتفعه 150 بحال هكذا 160 حتى كيطيبوا من التحت. هي كيبان لكم تحمر الجنب ديالهم بحال هكذا كتشعلوا عليهم من الفوق يتحمروا وكيكون الشكل ديالهم هو هذا. من بعد ما كيخرجوا لينا انا كنغطيهم بمنديل كي شفتوا معايا، كنغطيهم بمنديل وفوق داك المنديل كندير بلاستيكه وكندير منديل اخر يعني باش كيرطب ليا هذاك الفقاص على خاطرو. يعني حسن كتجيني حسن من انني ناخذ منديل ونفزقو نوضعو فوق الفقاص يفزق داك الفقاص من الفوق وما كيجيش مزيان. فصافي كنخليوه حتى كيبرد داك الفقاص تماما وندوزو تنقطعوه حتى يتقطع لينا بكل سهوله. يعني ماشي تخليوه حتى كيبات، غير يبرد ليكم داك الفقاص وقطعوه. كيف شاهدتوا معايا راه غتكونوا لاحظتوا انني مقطعه واحد الواحد ديال الفقاص قطعته قبله باش نجرب واش صافي راه برد تماما ومزيان. فراه تقطع ليا كامل بدون حتى تكسر. وكيف كتشاهدوا معايا دابا ها هو هذا الثاني كنقطعو كيتقطع بكل سهوله سهل جدا. فصافي كنكملوهم بحال هكذا كيتقطعوا، راه حتى حبه ما تكسرت ليا. تنستفوهم في الطاوه وندخلوهم يتحمروا من جهتين ونخرجوهم. الفقاص ديالنا تيجي على هذا الشكل كيجي رائع والمقرمش المقرمل مزيان. وكيف شفتوا معايا ما فيه كيخرج حتى تكسرات، راه ناجح 100%. نتمنى انكم تجربوه هنا اللي عجبكم وتناولوه بصحه وراحه. نتمنى ايضا الا كنتو كتشاهدوا قناتي لاول مره انكم تشتركوا فيها وتفعلوا الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد. شكرا لكم على المشاهده وكنضرب لكم موعد في فيديو مقبل ان شاء الله. السلام عليكم.